أنت بالا هيا كم مات من أقرانك ككويوتش سنت موتون أنت يكرهو أنت بالا 30 أدركت الشباب وطأتنتنا أجنته ألتززتكم يا ابن الأربعين أنت بالا 40 ذهب الصبا لجنة هيدا وأنت على اللهو قد أنت جوات علي زوترك يا ابن الخمسين أنت بالا 50 أنت زرع قد نحى أنت متاج إلى يدرسك هزمرانه زرع قد نحى أنت متاج إلى يدرسك هزمرانه متون أقام سهل وما أنصت اسكون التستككلكم يا ابن الستين أنت بالا 60 هيا إلى الحساب بلنا وده حساب فأنت على معترك المنايا قد أشرف أنت يموت في التقال يدرسالنا يا ابن السبعين أنت بالا 7 ماذا قدمت وماذا من أسقدمها من يا السازقيتها ابن الثمانين أنت بالا 8 أغر لك مكنيات يلهم فقد أعذر اسكي بك أما ينتهي والله والله وأقسم بالله بالله ملالو من حمل نحن زاريك أريزا يتشكمه سيأتي يوم أني متأل ويحمل السمن بتكشى درقوس الشكموت ومن دخل المقبرة زاري ودمك قبر لزيارة يقبا يدخل يوما عندك أني متأل يخرج منها السمن دايوت من أهونا عاد إلى بيته زاري ودبيته يتملسه سيأتي يوم أني متأل السمن ما يملس بك